السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا حاليا فيديو المؤتمر. أولا هنبدأ بالإيدج. في كام تركاية كده هنتكلم عنها لذيذة شوية. أولا الدخلة بتاعتنا. في الدخلة بتاعتنا أنا بستخدم دلوقتي سلاح نو ريسك، يعني بدون أي مخاطر. سلاح مبرد زي ما أنت شايف دلوقتي، عبارة عن مبرد مش أداة قطع. كويس. وأفضل دريل أنا برشحه في الوقت الحالي اللي هو TUUL. شايف المبرد عامل ازاي؟ مفهوش اي قطع او اي حاجة ممكن تأذي معايا الشاشة. بسرعة دوران جامدة، يعني انا دلوقتي مشغل الدوران بسرعة عالية، ومع الاحتكاك المستمر هيولد لي شاشة، وهو ده المطلوب. لكن الأداة اللي كنت بقطع بيها كانت محتاجة تركيز أعلى، ووارد جدا إن هي تخش في الشاشة. يعني لو فني لسه مش متمرس بيخش يأذي الشاشة على طول. شايف المنظر كده؟ مع الحرارة اللي أنا بستخدمها، وطبعا الحرارة اللي أنا بستخدمها أقل شيء 130 درجة. 130 درجة ده ليه؟ 130 درجة دي المسموح بيها لو أنت لسه حضرتك بتبدأ في الإيدج، عشان درجة الحرارة دي بتبقى كافية إن الواير يعدي بمرونة. كويس؟ طيب دلوقتي أنا محتاج إيه؟ محتاج المادة بتاعتي نقطة منها مع درجة الحرارة دي تكون شبعت الشاشة كويس، وأبدأ أرفع الكسر اللي أنا عملته. ما ينفعش ارفع الكسر ده ابدا وهي الشاشه بارده. حط دي في دماغك، في ناس بتعمل الشرخ بره السخان وتحاول تفكه وتبوظ الشاشه. تعالى كده نشوف هنفك الكسر ازاي، عشان ده برضو مهم جدا. بص كده، انا بحط الجفت ده في بدايه الكسر من ناحيه الفريم وزقه لبره. يعني انت مالكش دعوه بالشاشه، زق لبره، انت مالكش دعوه بالشاشه. كويس؟ مفهومه؟ بص كده لبره. ليه لبره؟ عشان ما يأثرش على أي حاجة تخص الشاشة. دلوقتي هنتوكل على الله ونبدأ نعمل الدخلة بتاعت الواير بقى. الواير اللي أنا بستخدمه دلوقتي هو واير 2.8 أو 28/10 مثلا. يلا ركز معايا وأنا بدخل الواير هدخله إزاي، النقطة دي مهمة. في ناس وهي برضو بتدخل الواير بتبوظ الشاشة. أنا هدخل الواير الأول تحت إيه؟ تحت الشاشة. شايف المنظر كويس؟ هرفع الواير بتاعي على الشاشة، كل ده من غير ضغط ولا شد، وبعد كده أبدأ أسحب الواير من الجنب الشمال. أنا بسحب لحد ما أتأكد إن أنا في المكان الصحيح والواير يمسك معايا بشكل كويس جدا. أنا دلوقتي عايز أعدي بقى الواير في الجنب اليمين ده، ما بيعديش، فأنا هعمل له مرور. إزاي يا عم؟ أنا هنزل الواير لتحت شوية كده بأي جفت، بفتاحة، بورقة، بموس، بأي حاجة، وأبدأ برضو أسحب من الجنب الشمال. اوعى تسحب من الجنب الواير اللي هو الجنب اليمين، لعل وعسى تكون نزلت الواير بزيادة وانت بتسحب برضو تخش في الفيلم. وابدأ التزم الفريم من فوق ومن تحت. من فوق من ناحية الكاميرا، ومن تحت من ناحية الإدج. كويس؟ كل اللي انا هعمله من فوق ان انا اسحب الواير زي ما حضرتك دلوقتي هتشوف. هتلاقي الموضوع ناعم جدا وسلس وبسيط ومفهوش اي ريسك. طبعا بما ان ده فيديو اللي كان بستعرضه في المؤتمر، في بعض الخطوات ناقصه. زي ايه؟ زي تحضير الشاشه، ان انا محتاج انضف الشاشه قبل ما اشتغل، انضف الايدج بتاعها كويس قبل ما اشتغل. الكلام المهم ده في البدايات يعني. بس طبعا في الفيديو ده انا كنت بحاول اخش على اكتر النقط المهمه. هنا هنعمل نفس القصه، احنا عايزين نعدي برضو الواير. ولو تلاحظ ان انا خليت البكره من ناحيه الايدج عشان الشد يبقى من ناحيه برضو ايه؟ الكاميرا. بص كده، وهبدأ أشد من الناحية بقى اليمين، من الإيد اليمين، وبكرة الواير بس بتسيب لي الواير. في أكتر من كده سهولة؟ ما أعتقدش إطلاقا. أنت لو أول مرة المفروض تتفرج على إيدج، المفروض تخش تشتغل وتتوكل على الله. الموضوع بسيط لدرجة أنت ما تتخيلهاش، ولكن جمد قلبك. هنفضل مكملين.
في بقى تركاية جميلة جدا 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 جدا، تعالى اقول لكم عليها دلوقتي. في فكرة حلوة، ايه رأيك لو نعمل الدخلة دي من 4 اطراف، من ال4 كورنر؟ بما ان الحتة الاولى دي دايما بتبقى سهلة، فايه رأيك اصلا نخلي ال4 كورنرات نشتغل فيها بحيث ان الحتة الاولى تبقى سهلة، فنلاقي ان الشاشة خلصت اصلا بدون ما نلاقي اي صعوبة في الموضوع. تعالى نعيد الامر تاني. احنا هنعمل دخلة من 4 كورنرات بس بشكل اسرع شوية. لو لقيت المنطقة اللي تحت العند الهيد فيها خطوط كتير متدغدغة كتير، لا يا سيدي انا بقول لك ما تشتغلش وتعمل دخلة من 4 كورنرات. لو لقيتها حالة شبه الشاشة دي، واغلب شاشات الايدج بتجيلك ناحية الايدج بس هو المكسور، في الحالة دي انصحك تجرب تعمل الدخلة من 4 كورنرات وتجرب وتدعي كويس. طيب هنستفيد ايه بقى من اللي احنا هنعمله ده؟ تعال الاول نفرغ الكسور. الفيديو انا مسرعه 2x، مسرعه اعلى من السرعة الطبيعية شوية. ما تخافش، المنطقة اللي تحت ولا فيها أي شيء طالما أنا بشتغل بشكل سليم. لو أنت يعني مثلا غشيم في حاجة أو مش حريص في حاجة، سواء من تحت أو من فوق الشاشة هتبوظ منك، تمام؟ ولكن لو بتشتغل صح وبحرص مش هيفرق معاك أنت بتشتغل منين. يلا نتوكل على الله ونجرب الطريقة بتاعتنا. إحنا هنبدأ الأول في الكورنر الأول، نبدأ ندخل الواير عادي جدا زي ما اتفقنا. هندخل أول واير نحطه على الشاشة، نبدأ نسحب، بعد كده نمرر الواير. موضوع بسيط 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 لأبعد مدى يعني. نمرر الواير، نبدأ نسحب من إيدي الشمال. طبعا أنا مجري الفيديو، أنا مش بسحب بالسرعة دي، تمام؟ خلاص نكتفي بهذا القدر. نروح على الجنب التاني، نعمل الهرم بتاعنا. ننزل الواير تحت الشاشة، نرفع الواير على الشاشة، قصدي ننزل الواير على الباغ، أنا آسف. نرفع الواير بتاعنا على الشاشة ونشد من إيدي اللي ناحية الكاميرا، وهكذا وهكذا وهكذا. مفيش أبسط من كده في الدنيا. شايف وأنا ملتزم الفريم الكسر عدى ولا أكنه كان موجود، ولا أكنه كان موجود ولا شاغلني. لكن لو إيدي بتتهز اللي من ناحية الفريم اللي من ناحية الإيدج، طبعا الكسر ده هيتخلخل معايا وجزء جزء هيطلع، وهبدأ أسلكه بالمادة وبالموس والكلام اللي بيزعجني دايما ده. طيب نشتغل على المنطقة اللي تحت. عملنا من هنا دخلة، وعملنا من هنا كمان دخلة. ما اختلفش أي حاجة، ما اختلفش أي حاجة. بص معايا كده وركز، هتلاقي إن الشاشة خلصت وأنا لسه أصلا ما اشتغلتش. يعني اللي فاضل إيه؟ جزء مسطح، حتة مسطحة، وأنا لسه أصلا ما اشتغلتش. يعني هسحبها بسحبة واحدة، خلاص أصبحت شاشة مسطحة. مفيش أي مخاطر، مفيش أي ريسك، الإيدج كله اتشال والدنيا كلها أمان الأمان. حلوة الفكرة دي، حاول تطبقها عندك في المكتب كده حتى على شاشة بايظة، وتشوف الإفكت بتاعها معاك عامل إزاي. هل طمنتك أكتر؟ سرعت شغلك؟ علت مستوى شغلك؟ ولو علت مستوى شغلك طبقها. تعال نخش بقى على إيه؟ على الرفع من على الفريم. الرفع من على الفريم يا سيدي هو أمر إلى حد ما فيه حذر، ولكن هو شيء سهل جدا جدا جدا، أو سهل ممتنع. يعني إيه سهل ممتنع؟ حاجة سهلة جدا بس أنت شايفها بعيدة عليك. خلاص تعال نعرف إزاي. كل اللي أنا بعمله المادة بتاعتي مع الفتاحة بتاعتي. طبعا الطريقة دي خاصة بيا، عايز تجربها جربها، مش عايز تجربها خليك بالورقة. طبعا في فيديوهات كتيرة بالورقة. الطريقة دي أنا بستخدمها ليه؟ بمنتهى البساطة. الفتاحة دي ما بتروحش وتيجي معايا، هي في المكان اللي أنا بحطه بتأدي الغرض، بتسمع الكلام. الورقة أحيانا وأنا بتحرك بيها بتتعوج، تتلف لي الشاشة، أبقى أنا شغال صح ومع الحرارة والمادة ألاقي الورقة اتعوجت، خلاص الشاشة شكرا. كويس. تعالى بقى إيه نجرب الناحية التانية. أنا بحط الأول المادة بتاعتي،
هنجرب الناحية التانية بالورقة. كل اللي انا بعمله بالورقة بعمل ايه؟ بفضل رايح جاي، ودي التركاية الجديدة بتاعتي يا سيدي. رايح جاي بدون ضغط. بص الورقة بتتزحلق في اماكن، يعني بتنزل تحت الدبل فيس في اماكن لوحدها. دلوقتي انا بتارجت ايه؟ الدبل فيس الاسود اللي هو على اطراف الشاشة. تعالى نتوكل على الله ونخش على الايفون. دي حالة من حالات الايفون، وده موديل ايفون 15 برو ماكس. الحالة مزعجة، شكلها وحش، شكلها مش لذيذ. اول ما هتشوفها هتقول هوبا يلا ريسك، تمام؟ ولكن مش هيفرق معاك اي شيء. دايما ملاحظتي للناس اللي بتخش في الفيلم في ايفون 15 برو ماكس ل 16 برو ماكس هي المادة السيليكون اللي متقفل بيها الفريم. دلوقتي الفريمات بتاعتنا في الطبيعي كانت بلاستيك مع معدن، ولكن الفريمات الحديثة كلها عبارة عن مادة سيليكون، السيليكون الأبيض اللي حضرتك شايفه دلوقتي ده. فالفني بيبدأ يخش بالواير بتاعه فين؟ في السيليكون ذات نفسه. ما بيعملش حساب إن هو يخش فوق الباغة مباشرة، لا، ده ممكن يخش في نص السيليكون ذات نفسه، يخش في الشاشة على طول. انت فاهم قصدي انا عايز اوصل لك ايه؟ بص كده على الحتة دي، شايف الحتة اللي انا هوريها لك دي؟ انا عايز اخش من الحتة دي بالظبط. اظبطها ازاي؟ تعال اوريك. بموس او اي قطر حاد انا هعمل الدخلة اللي انت هتشوفها دلوقتي. حتة من السيليكون هضيعها بالشكل ده، فبالتالي انا اصبح عندي الدخلة واضحة جدا ان انا هضيف الواير بتاعي، هحط الواير بتاعي على الباغة واضغط لتحت جامد وابدا اخش الدخله بتاعي اكني شغال مثلا في جهاز A10S. مش هيفرق اي حاجه. بعمل الدخله بتاعتي مظبوط، وبعد كده اسحب السحبه الطبيعيه بتاعتنا. هجري الفيديو شويه، سحبه طبيعيه خالص، ما تقلقش من اي شيء، تمام؟ اهم شيء تبقى انت مستوى الشاشه بالظبط، ايديك ما تنزلش تحت ولا تطلع لفوق. طيب ليه؟ عشان لو قابلت كسور، الكسور ما تقفش عندها وتبرم معاك وتبوظ معاك الشاشة أو تجرحها. موضوع بسيط بسيط لأبعد الحدود. احنا رفعنا اهو الباغة ما اعتقدش ان في اتنين يختلفوا عليها، سهلة جدا. ولكن الدخلة فعلا مهمة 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 مهمة. حط تحتيها مليون شرطة. الشاشة دي ما فيهاش اي حاجة، الشاشة دي فعلا فعلا اسهل. يعني انا في فنيين بيجوا يتدربوا معايا، اول شاشه بيروحوا يخلصوها هي الشاشات دي. دلوقتي احنا هنستخدم برضو دريل للاو سي اي، هو من تي يو ال. طبعا انا مش جاي هنا اقول لك دعايه وكلام من ده، ولكن فعلا ده الدريل اللي انا بستخدمه، ده الدريل المحترم حاليا اللي انا بستخدمه. هنشيل الاو سي اي كله الاول، وتعالى اوريك هنجهز الشاشه للكبس ازاي، عشان النقطه دي برضو مهمه جدا جدا. يلا بينا نجهز الفريم. دلوقتي انا رفعت الباغة كويس، عايز بقى انضف الفريم بتاعي وانا خايف من الشاشة. هجيب الشابلونة، ارفع شابلونة عندي وابدأ احطها على الشاشة، وابدأ اشيل الجزء الزايد من الفريم. بحيث ان انا اعمل ايه؟ بحيث ان انا اعمل ان في مثلا السكنس ما بين الفريم والشاشة يبقوا واحد، الارتفاع مثلا بتاع الفريم والشاشة يبقوا واحد. هبدأ أطبق الموضوع ده على كل حتة في الفريم. هطبق كل حتة على الفريم، مش هسيب حتة إلا ما نضفها التنظيف اللي حضرتك شايفه ده. طبعا انت أصلا المادة مش هتعرف تشوفها، يعني مش هتبقى شايفها بالعين المجردة كده، ولكن الموس هو اللي هيشوفها. الموس هو اللي هيشوف أي زيادة فهيشيلها على طول. الطريقة سهلة جدا وآمنة جدا جدا. الشابلونة اللي حضرتك شايفها دي أمنت الشاشة تماما. الموس يبقى حامي جديد أول استخدام، وتبدأ تشيل بيه الزيادة دي كلها، بحيث الباغة لما تيجي تنزل ما تسببش أي بابلز نهائي. طبعا الباغات انت أدرى بالباغات اللي في منطقتك، احنا من دول كتير موجودين، فكل واحد بيبقى عنده سبلاير أو عنده مستورد غير التاني
اختار انضف فاجة موجودة، لان يعني انت اللي حابب شغلك يطلع بالمستوى المشرف يعني. تعال نسنتر. السنترة هنا عبارة عن ايه؟ عبارة عن ان انا هساوي الاتنين ببعض بس كده، خلاص سنترت. موضوع بسيط بسيط بسيط، انا بساوي من هنا وبساوي من هنا ومن فوق، انا كده سنترت. مفيش ابسط ولا اسهل من كده. وانا بكبس يا صديقي العزيز، وانا بكبس بحاول اعمل حساب الفريم. في بص كليبسات طالعه من الفريم، فانا عايز باده سميكه. شايف الباده اللي انا بكبس عليها سميكه قد ايه؟ عايز باجه سميكه. الباده السميكه دي بتروح وتيجي مع الفريم، بحيث ان الشاشه والمكبس بينزل عليها ما ياخدهاش لحد الحديد تحت يكسرها. في نقط بابلز بسيطه، فانا دلوقتي بضيع نقط البابلز. وطبعا عملية الكبس والكلام ده كله احنا متكلمين عنها في فيديوهات خاصة. المكبس اللي انا شغال عليه ده مكبس من شركة اسمها يويه. مكبس الموديل بتاعه اسمه اكس 15 اس. مكبس محترم جدا، هو مخصص للايباد، ولكن انا بشغله معايا في كل حاجة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.